كوتش نينو. شو رايكم بال look الجديد؟ اليوم التمارين راح تكون 10 دقائق، مناسبة جدا للمبتدئين، شد لمنطقة الخصر وحرق دهون من كامل الجسم. 10 دقائق من التمارين الفعالة السهلة المريحة، كلياتنا فينا نشتغل عليها، اللي عنده انفصال عضلي واللي عندهم disc والمبتدئ اللي عنده مشاكل او خشونة بالركب، فيكم تشتغلوا معنا هذا التمرين. يلا رح نبدا مع بعض. اول شيء بنبدا بنعمل march بالمكان، نرفع ايدينا لفوق، نتزود بالاكسجين يلي رح يلزمنا اثناء التمرين. شهيق زفير، كل تمرين رح يكون 30 ثانية، ما رح نوقف ابدا لمدة 10 دقائق. طبعا هذا التمرين كثير مناسب للناس يلي ما عندها وقت غير 10 دقائق تلعب. لعبي تمرين الصبح، شوفي قد ايه النتائج رح تكون حلوة بعد اسبوع. تمام، برافو. شهيق زفير، ممتاز. شهيق، برافو. ناخذ الايد يمين يسار مع فتح الاجر على جنب. yes، برافو. ما رح ننسى انه نشد عضلات البطن، نعطي شهيق وزفير. ممتاز، برافو عليك. زفير شهيق، yes، تمام، برافو عليك. رح نحرك كل الجسم، نختص بمنطقة الخصر، نحرق شحوم من كامل الجسم. برافو عليك، تمام، ممتاز، برافو. رح نرجع اجر لورا والايد لفوق، نفس الاجر ونفس الايد. ورا ورا، ممتاز. ارفعي الايد لفوق، yes، تمام. شهيق وزفير، تمام، برافو، برافو عليكي، برافو، ممتاز. لا ننسى نشد البطن، نمسك الاحشاء وندعم الظهر. تمام، اجري قدام، يمين يسار، رح اعكس ايدي مع اجري. برافو، زفير شهيق، yes، ممتاز. ووو، تمام، برافو عليكي، برافو، ممتاز، yes. عم نعكس الايد مع الاجر. تمام، رح اخذ الاجرين اكثر على جنب، ميل بالايدتين على الجنب. يا برافو عليك. زفير شهيق، yes، تمام، ممتاز، كثير منيح. تمام، yes. ما ننسى نشد عضلات البطن، ندعم فقرات الظهر ونشد الاحشاء، نمسكها. تمام، ممتاز. نبدأ بالهرولة، الهرولة. yes، برافو عليكي، ابدأي بالهرولة. yes، امسكي احشائك، شدي بطنك، شدي بطنك، برافو. ممتاز، برافو عليكي، تمام، برافو، yes، تمام، ممتاز. هلا رح افتح الاجر على جنب والايد العكسة على الجنب مع قفزة خفيفة. yes، وو، تمام، وو، تمام، برافو عليك. شدي البطن، برافو. رح ناخذ الاجر ورا ورا ورا، تمام، ممتاز. مثل كأنه عم نعمل ski، رح ننزل شوي الظهر ونعمل ايدينا عكس الاجر كأني عم بعمل ski. هلا رح نقفز بنفس الطريقة 30 ثانية، يلي ما فينه يقفز يضل عم يشتغل بهي الطريقة، تمام؟ مبتدئة انتبهي، لا تقسي على حالك. جاهزين؟ يلا نقفز. yes، وو، برافو عليكي، تمام، وو، برافو، yes، تمام. رح نرجع ننزل أكثر لتحت. لورا شوي، برافو ممتاز. شدي لي عضلات البطن وانتبهي كثير منيح ما تخلي الركبة كثير تميل على جنب. برافو عليك، برافو تمام تمام. نرجع على الهرولة، هرول هرول، برافو. إذا حسيتي بأي ألم بمنطقة الصدر، مانك لابسة ستيان الرياضة، فيفضل إنه تعملي هيك هيك طريقة، تمام؟ برافو عليكي. زفير شهيق، ما تنسي عم يتراكم عنا الفضلات بالدم، ثاني أكسيد الكربون ترحيل. برافو، نفتح رجلينا، يلا حرك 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 حرك، برافو. ما رح نوقف، راح نص الوقت، ضل نص الوقت، برافو عليك. اوف، اهم شيء الضحكة، الطاقة الإيجابية، نحب الشيء اللي عم نعمله، تمام؟ تحبوا ال coach، تحبوني؟ تمام، يلا برافو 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 صبايا. هلا رح نخلي المشط على الارض، نرفع فقط الكعب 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 الكعب، ممتاز. ارفعي الكعب، برافو. لا تنسي زفير شهيق زفير شهيق، yes برافو عليك. برافو. رح نبلش بنفس الحركة، حرك الخصر بعد 7 ثواني، نفس الحركة اللي عم نعملها رح نحرك منطقة الحوض، تمام؟ لنقول مو الخصر، الحوض. يلا حركي، تمام برافو، yes ها هو اللي بدي اياه، yes برافو عليك. اوه تمام برافو، نطة خفيفة، برافو عليك. اوه نمسك الأحشاء، ما ننسى، وقت عم تذكر عم ذكركم مشان ندعم كمان فقرات الظهر، ما يكون في كثير ضغط على فقرات الظهر، تمام؟ برافو. ايدي فوق، رح ننزل يمين يسار بالايدين، يلا. ووو برافو. ووو. زفير شهيق كل الوقت، تمام. yes برافو عليكي، برافو. تمام، هلا رح احط الكعب على الارض، رح حرك فقط الخصر، فقط الحوض، تمام؟ فقط الحوض، كعبي على الارض، برافو عليكي. ايدينا ورا ورا، برافو. حركي شوي الكتاف تحت تحت، عم نحرك الخصر الخلفي، حسيتي شلون؟ تمام برافو ممتاز. ووو. تمام، ايدي على جنب جنب، تمام. بلش نحرك ايدينا لورا الجسم، برافو عليكي. ووو. ورا ورا، yes. أوه. برافو عليكي، ضل دقيقتين، تحمل شوي صغيرة، ممتاز. ايدينا فوق، حركي لي جسمك، برافو. نبلش حرك ايدينا مع الخصر، برافو. عم نحرك كل الجسم، عم نحرك الفخذين، الحوض، الظهر، مفصل الخواصر، مفصل عضلات الخواصر، تمام؟ كله عم يتحرك معنا هلا. برافو كثير منيح، تمام برافو. هقدم لقدام، حرك الحوض بهاي الطريقة على جنب، يلا. زفير شهيق، برافو عليكي، شادين الظهر، رافعين دقن لفوق، ممتاز. برافو عليك، ممتاز. Yes. That's it. برافو عليكي. تمام، نرجع للهرولة، هرولي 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 بالمكان. آخر تمرين. برافو، yes عملتيها عملتيها، برافو عليكي. yes عرفت انه فينك تعملي، عرفت كل الناس ثقة فيكي انه فينك تعملي، برافو. يلا زفير، yes 1. برافو، شهيق زفير، شهيق وزفير، شهيق وزفير، برافو عليكي. شهيق، برافو. رح نوقف اجرينا هلا، بدي افتح لورا، قدم لقدام وضم حالي، okay؟ برافو. شهيق كمان، شهيق وزفير. عم نعمل count down لدقات القلب والتنفس. شهيق، حبي حالك، yes I love you، حبي حالك، برافو. كمان، برافو. يلا ننزل على الجنب، شدي نفس 3 مرات. على الجهة الثانية، يلا برافو عليك. شدي شدي، عم نشد كل هي المنطقة، حاسة فيها؟ كل ما شدينا الايد أكثر كل ما حسينا إنه هون عم بشد أكثر، تمام؟ برافو. تمام، ننزل لتحت، قوس الظهر، نطلع لفوق، ننزل لتحت، برافو. قوسين الظهر لفوق، تحت، فوق، تمام. آخر مرة، برافو. ناخذ ايدينا يمين يسار، هيك بنكون خلصنا تمرين اليوم. فينك تكفي نهارك بكل سعادة ونشاط وإيجابية، وبتمنى يكون عجبكم التمرين. إذا كنت من أول مرة بتتابعيني ما تنسي تعملي subscribe، تكبسي على زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. تمام؟ Love you so much.